سلام الحلقات ومن التحضيرات ديال رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نوجدوا واحد الطريقه ديال كيفاش نجمدوا الحامض. يعني كنحاولوا اننا نجمدوا غير واحد الكميه قليله، خصوصا بحال داك العصير اللي وريت لكم اخر مره. واللي ما كان شافوه غادي نخليه ليه الرابط في صندوق الوصف باش يشوفوا. هو الحامض كما تشوفوا، يعني تناخذوا واحد البانيو يكون بحال هكا، تنديروا فيه واحد المعلقه تاع الخل وكنخليوه تماك، وكنشدوا واحد الشويته اللي هي خاصه بالخضر، تنغسلوه مزيان مزيان مزيان، بحكم انه ديك القشره تاع الحامض يعني تيكونوا فيها بحال التقيبات والمسام ديالها كما تنقولوا واسعين. يعني ضروري اننا نحكوهم عفوا بالشتاء باش يتنقاو مزيان. ومن بعد كنخليهم حتى تسقطروا، وكنحاولوا انني نشفهم مزيان بواحد بواحد السربيته اللي تتكون او منديل كما تنقولوا ديال القطن باش يتنشفوا مزيان. ضروري من هذه العمليه ديال التنشيف. كما تعرفوا يعني ممكن نديروا هذه الطريقه حتى الليمون اللي هو كنحاولوا اننا نجمدوا، خصوصا داك العصير اللي قلت لكم ديال الحامضه وديال الليمونه جامده، وكنزيدوا عليه اي فاكهه عندنا، سواء كيف ما قلت لكم ديك النوبه يعني فريز، تفاح، خيزو مسلوق، حتى تيبرد عاد تنديرهم. صراحه انا هذه العمليه ديما تنديرها انا، خصوصا في رمضان فاش يقرب رمضان، يعني باش يكون واجد وانك يعني تتكون الحامض اللي هو خصوصا في هذه الوقيته يعني الثمن ديالو اللي تيتراوح دائما ما بين 8 درهم حتى ل 7 دراهم الكيلو، والحمد لله انه موجود في هذه الوقيته. هنا تنحاول انني ناخذ كل حامضه كنغلفها بالسلوفان او الفيلم اليمونتير، كل واحد باش يسميه، او البلاستيك الغذائي. نحاول انني نغلف كل حامضه. علاش هاد القضيه ديال كل وحده حامضه يعني مغلفه؟ باش تسهل عليا العمليه ديال انني نجبد وحده بوحده مفرزه، يعني ما يكونش تلاصقوا بعضياتهم، او يعني الطريقه الصحيه اللي هي التجميد ديال الحامض. وبطبيعه وكنبقى نغلف كما شفتوا يعني وحده بوحده بطبيعه الحال، ولا بدا ما يتعكس لكم بعد مره فاش تبغيو تقطعوا هاد البلاستيك الغذائي كيف ما تنقولوا. ضروري متعنكيشات يبدا يتقطع، مي معليش، يعني ضروري من هاد الكواليس توقع في اي مطبخ عادي جدا، ونمشي لك ديك البلاصه اللي انت جبتي منها البلاستيك الغذائي. هنا كيف تشوفوا يعني تنحاول اننا نغطي وحده بوحده. وبطبيعه الحال كيف ما قلت لكم يعني ممكن ديروها حتى الليمون. وهاد الكميه راه ماشي كميه اللي هي كبيره كيف ما تشوفوا، يعني كل حمضه غادي نستعملها في النهار او 2 حمضات على حساب العدد ديال الاشخاص. ونحاولوا اننا ما نجمدوا شي كميه اللي هي كبيره اللي تتجاوز 1 شهرين ولا 3 شهور، ولا يعني ما كاينلاش. الحمد لله ان الحمض موجود دابا، ومن هنا يعني الصيف راه الليمون موجود من دابا، راه تيكون موجود يعني ماشي تينقاطع كاع بمره. انا كيما تشوفوا يعني تنحاول انني نكمل الكميه كامله تاع الحامض. صراحه انا هذا العصير ديال الحامض تيجي احسن خصوصا في الصيف، وممكن الاضافات ديالو اللي هي كثيره. انا نزيدو عليه طريف تاع سكينجبير طري، ممكن نزيدو عليه تفاحه او خيار او بربه، يعني كل واحد الاضافات اللي تيبغي يضيفها على هذا الحامض. وتنحاول انني ناخذ دوك البلاستيكات اللي تندخلوهم المجمد كما تشوفوا، دوك الخطوط البيضاء راه ممكن انك تكتبي في هذاك الماركور اللي هو خاص بالتاريخ والوقيته اللي انت جمدتي بها، يعني ما يفوتش واحد المده اللي هي بطبيعه الحال اي واحد في الثلاجه راهم حاطين المده ديال التجميد ديال كل الخضروات واللحوم ولاي واحد. وهنا تنحاول انني نحط البلاستيكه بحال هذا الشكل باش ما تاخذيش واحد المساحه كبيره في المجمد. تتمنى الطريقه تكون خفيفه ظريفه عليكم، واكيد ان الناس يعرفوها، الكثير تعرفوها، وكاينين الاخوات اللي ما تعرفوهاش. وها هي الاستفاده، وشكرا للتتبع ديالكم، وبسلامه، باي باي. ما تنساوش الدعم ديالي اللي ديما تنقول لكم انه في الانستغرام مره تنحط فيديوهات اللي هي قصيره. وبالنسبه للاخوات يعملوا لي بارطاج باش ان شاء الله تكبر القناه بفضل ديالكم. وشكرا لكم بزاف، شكرا لللايكات ديالكم، شكرا للاشتراكات ديالكم، تعاليق بطبيعه الحال. وبالنسبه للاخوات اللي ما توصلهمش الجديد ديالي فيضغطوا على الجرس اللي هو تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. وبسلامه وبصحه والراحه، باي باي لكم.